وأما بالنسبة لهجرته فكيف هاجر؟ أبى رضي الله عنه وأرضاه إلا أن تكون هجرته درسا لقريش. يحدثنا سيدنا ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه فيقول: قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما علمت أن أحدا من المهاجرين هاجر إلا متخفيا إلا عمر بن الخطاب، فإنه لما هم بالهجرة تقلد سيفه وتنكب قوسه وانتضى في يده سهمه واختصر عترته ومضى قبل الكعبة، والملأ من قريش بفنائها، فطاف 7 متمكنا، ثم أتم المقام فصلى متمكنا، ثم وقف على الحلق واحدة واحدة، حلق التي كانوا يجلسون فيها قريش، حلقا حلقا حول البيت، فطاف على الحلق فقال لهم وهو بلسان العزة، فقال لهم: شاهت الوجوه، لا يرغم الله إلا هذه الأنوف أو هذه المعاطس، من أراد أن تثكله أمه وييتم ولده أو يرمل زوجه فليلقني وراء هذا الوادي. يقول سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: فما تبعه أحد إلا قوم من المستضعفين علمهم وأرشدهم ومضى لوجهه، يعني علمهم طريق الهجرة أو هاجروا معه، في رواية هاجروا معه. كانت هذه هجرته، الوحيد الذي هاجر علانية، لقن قريش بها درسا، أظهر عزته بإيمانه فهاجر في سبيل الله علانية أمام قريش، رغم أن الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم كانوا، وحتى رسول الله صلى الله عليه وسلم هاجر سرا، لكن هذا لا يعني أنه خالف سنة الحبيب صلى الله عليه وسلم، وإنما هذا درس وهذا درس. والحبيب صلى الله عليه وسلم إنما جاء مشرعا، فأراد صلوات ربي وسلامه عليه أن يكون قدوة لكل الناس، ليس فقط لعمر، لأن شخصية عمر كانت قوية وله مكانة في قريش تخافه كل قريش، ولكن بقية الصحابة المستضعفين لا يستطيعون أن يظهروا مثل ما ظهر عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فكان الحبيب صلى الله عليه وسلم معلما لأمته صلوات ربي وسلامه عليه، فهاجر سرا صلى الله عليه وسلم.